مرحبا، كيف حالكم يا أصدقائي في هذا المجتمع؟ خلال الأيام القليلة الماضية وخلال هذا الأسبوع، استمعنا إلى إحدى عضوات مجموعات الأمهات الباحثات أديلية كيروا، وهي تتحدث عن ضرورة عقد اتفاق مع المجرمين ومع تجار المخدرات حتى يتمكن من أداء عملهن ووقف حالات الاختفاء في المكسيك. في البداية، وافق الرئيس لوبيز أوبرادور على ذلك، ولاحقاً نفى هذا الاحتمال مشيراً إلى أنه لا توجد خطة أخرى غير تلك التي يتم تنفيذها حالياً. هل يمكن حقاً إبرام اتفاق مع المجرمين؟ هل وجد سلام المخدرات في المكسيك؟ كيف كان يعمل؟ هل سينجح في الوقت الراهن؟ سأتحدث مع أحد الصحفيين الذين أقدرهم وأحترمهم شخصياً، وأعرف أنه يحظى بتقدير الكبير، وهو العظيم خيسوس ليموس، الذي يعتبر مرجعاً بكل ما تحمله الكلمة من معنى للكثير منا. يا زميلي توكايو، كيف حالك؟ شكرا لك يا زميلي العزيز. إنه دائما لمن دواعي سروري أن أكون معك في هذه المساحة، وشكرا لإتاحة الفرصة للحديث معك دائما. اسمع، سأبدأ بسؤالك: هل يوجد سلام مخدرات في المكسيك؟ كيف يعمل؟ نعم يا زميلي، لا يمكننا إنكار علاقة الفساد التي كانت قائمة بين الدولة وجماعات الجريمة المنظمة، فقد كان هناك تفاوض، وكان هناك حوار، وبالطبع كان هناك سلام مخدرات كما تصفه أنت بدقة، ويمكننا العودة بالزمن إلى الوراء. أعتقد أن أول سلام مخدرات تم ترسيخه في المكسيك يعود إلى عام 1975، عندما ظهر تحديداً في عملية كوندور التي طبقتها حكومة الولايات المتحدة لاستئصال زراعة الماريجوانا في أعالي جبال سينالوا. لنتذكر أن تلك الخطة، عملية كوندور، كان ينسقها في ذلك الوقت رجل يدعى أليخاندرو غيرتز مانيرو، وهو اليوم النائب العام للجمهورية. منذ ذلك الحين، كان غيرتز مانيرو هو من طبق سلام المخدرات، هو من قال لجماعات تهريب المخدرات الرئيسية التي كانت في سينالوا وكانت تتعرض للملاحقة بسبب عملية كوندور، هو من اقترح عليهم الانتقال جنوباً، وهو ما أدى إلى تحرك الكارتيلات مثل كارتل رافائيل كارو كوينتيرو إلى غوادالاخارا. في غوادالاخارا، وبعد تأسيسه ككارتل، تفاوض رافائيل كارو كوينتيرو مع مانويل بارتيليت دياز عندما كان وزيراً للداخلية في عهد ميغيل دي لا مدريد. لذا يا عزيزي، ليس بالأمر الجديد، ليس جديداً أن يتم التفاوض، أن يفكر في إمكانية التفاوض مع عصابات المخدرات. أرى الأمر صعباً، فقد حدثت مناسبات عديدة حاولت فيها حكومة فيليبي كالديرون وحكومة إنريكي بنيا نييتو التفاوض مع كبرى عصابات المخدرات، وكان من الصعب التوفيق بين مصالح هذه الجماعات ورؤية الحكومة الفيدرالية. لنتذكر أن خينارو غارسيا لونا حاول إنشاء كرتل كبير وتحقيق السلام معهم من خلال وساطة سيرجيو إنريكي فياريال باراغان، المعروف إل جراندي. كما حاولت حكومة الرئيس إنريكي بنيا نييتو التفاوض مع عصابات المخدرات عبر الجنرال سلفادور سينفوغوس ثيبيدا، لكن الأمر انتهى بمجرد أعمال فساد، حيث وفر مسؤول حماية لمجموعة ما من خلال هيكله الحكومي الرسمي. لكن هذا ما نراه رسمياً. ومع ذلك، دعني أخبرك يا كايو، لندخل في صلب الموضوع، أن هناك حالياً في المكسيك العديد من المناطق والبلديات التي جلس فيها رؤساء بلديات وقادة خلايا للتفاوض مع عصابات المخدرات لتهدئة البلاد. بمعنى، الحوار مع عصابات المخدرات ممكن، وقد وجد حوار للتهدئة معهم، ويجب أن نقول إن هذه المفاوضات بين المهربين والسلطات لا تزال قائمة، ربما ليس على المستوى الشعبي كالرئاسة، وربما ليس على مستوى وزارة الداخلية، لكنها وجدت على مستوى وزارة الأمن العام ووزارة الدفاع الوطني. وهذا الطرح الذي قدمته ديليا كيروا، وهو طرح شجاع بالطبع، فنحن نعلم أن ديليا كيروا امرأة شجاعة جدا، وهي واحدة من أهم الرموز في النضال الاجتماعي والدفاع عن حقوق الإنسان في المكسيك. أعتقد أن ديليا كيروا قد وضعت إصبعها على الجرح بطلبها الإذن من جماعة إجرامية للسماح لها بالبحث عن المفقودين. كم منا، يا صديقي، وهذا يقودني للتفكير، كم من الصحفيين شعروا بإغراء للجوء إلى هذا الاحتمال، أي قولهم لعصابات المخدرات: يا سادة،
دعونا نعمل، فإذا كانت الحكومة لا تستطيع توفير الأمن لنا وأنتم تريدون قتلنا، فأعطونا فرصة للعمل. إذن، نعم، يمكن الوصول إلى تلك المفاوضات. عزيزي خيسوس، ما هي النقاط التي ذكرتها الآن بشأن رؤساء البلديات والمناطق؟ هل يتم السعي لتحقيق ذلك؟ لأننا نرى فجأة يا صديقي، نرى تاماوليباس تحترق، ونرى غواناخواتو وميتشواكان، وفجأة يحدث ما نراه الآن. بالطبع، في ولاية مثل باها كاليفورنيا التي ظلت لفترة طويلة هادئة، وفجأة عاد العنف للظهور. كيف يحدث ذلك؟ أستطيع أن أتحدث معك الآن عن بعض الولايات. أعرف مناطق في ميشيواكان وغيريرو وأواخاكا وفيراكروز، خاصة في جنوب فيراكروز وفي تشياباس، حيث جلس رؤساء بلديات معاذرة جلسوا للتفاوض مع جماعات تجارة المخدرات ومقابل مبالغ مالية أحياناً، أو سلطة سياسية داخل الإدارات البلدية أحياناً أخرى، منحوهم السيطرة حتى على الأمن العام. نعم، هذا موجود، وحقيقة أن الدولة لا تريد الاعتراف بذلك شيء آخر. لكن هناك العديد من المناطق التي أعرفها في هذه الولايات، حيث اضطر رؤساء البلديات للقاء جماعات تجارة المخدرات وقادة الخلايا المحلية ليقولوا لهم: ساعدونا لنحقق السلام ولنخفض معدلات الجريمة. وأريد أن أقول لك إن معدلات الجريمة قد انخفضت بالفعل. على سبيل المثال، فيما يتعلق بجرائم القتل، فقد انخفضت أعدادها. حتى في الأماكن التي يسود فيها هذا السلام المخدراتي، رأينا انخفاضا في معدلات الجرائم العادية أيضا. أول ما يختفي هو سرقات المنازل وسرقات المارة وسرقة السيارات. هذه تنخفض بشكل ملحوظ، لكن الأمر موجود بالفعل. وما هي الديناميكية؟ الأمر بسيط للغاية. غالبا ما تكون إجراءات أحادية الجانب من قبل رؤساء البلديات أو بعض أعضاء المجالس الذين يجلسون ويرون ضرورة الحوار مع قادة المناطق أو قادة الخلايا الإجرامية التي تعمل في بعض المناطق. بل أقول لك، هناك أدلة على لقاءات بين بعض رؤساء البلديات وتجار المخدرات تحديدا لمحاولة التفاوض على سلام، وهو الأمر الذي يختلط أحيانا عندما يتم الكشف عن تلك اللقاءات، أليس كذلك؟ ولا نعرف أيضا إلى أي مدى ينحاز رؤساء البلديات، وهل التقارب مع الجماعات الإجرامية هو مجرد مسألة تتعلق بالمساعدة الاجتماعية لضبط الأمن، أم أنه أحياناً يكون لتحقيق منفعة اقتصادية شخصية لهم؟ هذا الجانب غامض للغاية، لأنه بطبيعة الحال لا توجد قواعد ولا توجد بروتوكولات. لقد نفت الحكومة الفيدرالية دائماً إمكانية الحوار مع جماعات تجارة المخدرات، لكن الأمر لا يزال يحدث وما زال مستمراً. سنكون سذجاً جداً نحن المكسيكيين إذا اعتقدنا أنه لا يوجد حوار. اسمع، إذا كان هناك حوار للفساد والتواطؤ، فإنه يوجد أحياناً حوار أيضاً. هناك حوار للوصول إلى تهدئة في بعض المناطق. الكثير من الناس يا صديقي، كما أشرت جيداً، ينكرون هذا الاحتمال بشكل قاطع لأنهم يقولون إنه اعتراف بفشل المؤسسات أمام الجريمة المنظمة، لكن الواقع الذي نعيشه في الشوارع يختلف كثيراً عن سردية أو مصلحة سياسية بحتة. هل تراه كذلك؟ أي عندما يحدث هذا النوع من الحوار أو التقارب، فذلك لأن السلطة قد تجاوزها بالفعل الإجرام المنظم، أو ربما في لحظة ما يكون ذلك لأن السلطات المحلية نفسها، كما أشرت جيدا، تركت مهجورة، لأنهم قالوا لنا دائما إنه إذا قررت الدولة ذلك، وقد رأينا أنه عندما تقرر الدولة وتتوقف عن حماية تجار المخدرات، فإنهم يلاحقونهم ويقبضون عليهم مباشرة. كيف يمكن فهم هذا؟ هل هو حقا جزء من فشل مؤسسي، أم تخلي مؤسسي، أم مجرد مصالح تتحرك غالبا على مستوى اقتصاد إجرامي؟ يا صديقي، لا أعتقد ذلك بالضرورة، فأنا أرى أن تحاور السلطة مع مجموعات الجريمة المنظمة من أجل التهدئة، وليس للتفاوض على امتيازات أو منافع اقتصادية للمسؤولين، لا يجب أن يكون جزءاً من فشل الأمن العام، بل قد يكون جزءاً من سياسة تساعد على تعزيز الأمن العام. المشكلة أن هناك أشخاصاً يرفضون بشدة إمكانية الحوار مع عصابات المخدرات، ويطرحون حججاً قانونية إن شئت، مثل هذا القول الرئيسي: إن الدولة لا يمكن أن تنحني، وإن الدولة لا يمكن أن تعترف بفشل سياساتها العامة. لكن أقول أيضاً إن هذا جزء من خطاب
وهناك خطاب آخر للناس الذين يريدون بالفعل ويؤيدون التفاوض مع عصابات المخدرات مقابل إنهاء عمليات الإعدام وانعدام الأمن في البلاد. وقد ينظر إلى ذلك أيضا كجزء آخر من الدولة، إذ تمتلك الدولة الصلاحية لوضع أي نوع من السياسات العامة التي تضمن أمن المواطنين بشرط أن يتحقق ذلك. لذا، وكجزء من ذلك، أعتقد أنه يجب اعتماد الحوار مع جماعات المخدرات من أجل تهدئة البلاد، ليس بالتنازل بالطبع، ولكن بالمرونة في بعض النقاط التي تتطلب الحديث والحوار والقول لهم: أتدرون؟ حسناً، لنبدأ الجلسة من أجل المجتمع. أنا شخصياً أؤيد إجراء حوار بين الطرفين. أعتقد أنه يمكن التوصل إلى سلام مع تجار المخدرات، حيث تلعب الدولة دورا قياديا في السيطرة على الأمن، وتكون هي من يقترح الحلول للسلطة وللجريمة المنظمة، وهذا سيمنحها السلطة ويضمن عدم فشل دورها الريادي، لأن المبادرة يجب أن تنطلق منها. أما إذا جاءت المبادرة من تجار المخدرات أنفسهم، فهناك الكثير من الطرق والمعضلات التي تجعل فهم هذه المشكلة أمرا معقدا، لكني أعتقد أن الحوار مع تجار المخدرات ومع الجماعات الإجرامية لتحقيق السلام، وهو أسمى مراحل المجتمع، هو أمر مشروع ولا يجب اعتباره فشلا للدولة. فشل الدولة، إن أردنا رؤيته، ذكره رئيس الجمهورية بنفسه في مؤتمره الصحفي يوم الجمعة الماضي. قال الرئيس إن جماعات الدفاع عن النفس كانت دليلاً على فشل الدولة في مجال الأمن العام. ويجب أن نتذكر أنه يوجد في المكسيك حالياً أكثر من 100 جماعة للدفاع عن النفس في جميع أنحاء البلاد، وهذا يعني أن استراتيجية الأمن العام فاشلة في 100 منطقة على الأقل من البلاد. لذا، لا أعتقد أنه فشل. أعتقد أن على الدولة أن تستعيد دورها الريادي وتتبنى نهجين مهمين يحاول البعض تجنبهما وكأنهما أمر شيطاني، لكنني أراهما أمرا طبيعيا يمكن اللجوء إليه في ظل هذه الظروف الطارئة والاستثنائية التي نعيشها في المكسيك. أولاً، الاعتراف بوجود جماعات الدفاع عن النفس ودعمها ومساندتها، ومعرفة أيها متواطئ مع تجار المخدرات وأيها ليس كذلك، لأن بعضها متواطئ والبعض الآخر ليس كذلك، والتحقق من أيها لديه مصالح حقيقية في حل مشكلة انعدام الأمن في منطقته. ومن ناحية أخرى، السعي لإجراء حوار مع الجماعات الإجرامية في البلاد. في نهاية المطاف، أعتقد أن الحفاظ على حياة المكسيكيين يستحق أي تضحية، ويستحق حتى التخلص من تلك المفاهيم الاجتماعية المتجذرة وهذا التطرف الذي يمنع الكثيرين من التفكير بوضوح. نحن نمر بمرحلة تطور بشري واجتماعي وديمقراطي في المكسيك يا صديقي، ولا يمكننا الاستمرار في التمسك بأفكار رجعية ترفض الحوار مع الآخرين لمجرد أنهم أشرار. نعم، إنهم أشرار، هذا صحيح. الجريمة أمر سيء، ولهذا وضعت القوانين، ولكن هناك أيضا مبدأ أساسي يجب على الدولة حمايته، وهو الأمن والسلام وحياة المواطنين المكسيكيين. وعلى هذا يجب أن يرتكز مبدأ الحوار مع الجريمة المنظمة. إذا كان لابد من عقد اتفاق مع الشيطان، فيمكن ذلك، ويمكن وضع صيغ واضحة وشفافة للغاية للتوصل إلى تهدئة وطنية. دعني ألعب دور محامي الشيطان قليلاً. هل يصب ذلك في مصلحتهم؟ نعلم جميعاً أن هناك مجموعة سياسية وتجارية جعلت من حرب المخدرات تجارة، وجينارو غارسيا لونا هو أفضل مثال على ذلك. شركات أمنية ثرت، وعمليات غسل أموال بمبالغ هائلة. هناك بيانات للأمم المتحدة تشير إلى أن غسل الأموال استخدم تحديداً لإنقاذ الولايات المتحدة والعالم من أزمة عام 2008. العنف كأداة للسيطرة الاجتماعية من قبل هذه المجموعات الاقتصادية والسياسية، إلى أي مدى يخدم هذا هؤلاء بفضل نفوذهم؟ وأجرؤ على القول حتى الجنرالات أو مجموعات هامة في الجيش، أي أن يقترب المرء ويتحدث مباشرة مع تجار المخدرات ويقول لهم: أتدرون، كفى، دعونا نعيش بسلام، ويوافق تجار المخدرات، كما حدث بالفعل في أماكن أخرى. إلى أي مدى تعد هذه المجموعات جزءاً من المشهد القانوني في نهاية المطاف؟ هل تناسبهم مفاوضات من هذا النوع؟ لا تناسبهم مفاوضات من هذا النوع، لأننا سننتقل حينها نحو سلام محتمل.
وهم لا يريدون السلام لأنهم رجال أعمال أو قوى أمر واقع ترسخت جذورهم في الاقتصاد أو الثروة بعد أن جعلوا من الحرب ضد المخدرات تجارتهم الخاصة. كم عدد هذه الشركات؟ لدي إحصائية بالشركات التي تزود وزارة الدفاع الوطني، ووزارة البحرية، ووزارة الداخلية، ووزارة همم. ينقصني واحدة، وزارة الدفاع الوطني، أعتقد أنني ذكرتها. حسناً، لدي إحصائية بما لا يقل عن 350 شركة، شركات كبرى مكرسة لتوريد السترات الواقية، والرصاص، والأحذية، والزي الرسمي، ومعدات الحرب. حسناً، يا زميلي، إذن، ماذا يحدث إذا حل السلام؟ ماذا يحدث إذا لم نستمر في الحرب ضد المخدرات؟ تعلم، ومن الجيد أنك سألتني هذا، ومن الجيد أنك طرحت هذا الموضوع، طرحته على الطاولة، لأنني أعتقد أننا نستطيع إيجاد سبب هنا. هل تذكر أن الرئيس لوبيز أوبرادور قال إنه سيعيد الجيش إلى الثكنات وإنه لن يكون هناك المزيد من العسكرة؟ ومع ذلك، رأينا في هذا العهد حضورًا للجيش، لأن هناك مجموعة من العسكريين المرتبطين ببعض الشركات التي توفر معدات الحرب، والذين ما زالوا يستفيدون. وإذا لم تكن هناك دوريات عسكرية في الشوارع يفترض أنها تحارب تهريب المخدرات، فلا توجد نفقات إطارات، ولا وقود، ولا ملابس، ولا ذخيرة، ولا معدات. باختصار، كل ذلك يمثل منفعة اقتصادية. المستفيدون الأوائل من استمرار الحرب هم تلك المجموعات، هؤلاء العسكريون، وهؤلاء المسؤولون العموميون المرتبطون بشركات توريد مستلزمات الحرب، وهم آخر من سيقول: دعونا نحقق السلام في البلاد. إنهم لا يريدون إحلال السلام في البلاد لأنهم يجنون أرباحا اقتصادية من ذلك. لقد قلناها يا صديقي في مناسبات أخرى في هذا المكان. بينما نرى أنت وأنا دورية عسكرية تتجول في الشوارع وتوفر الأمن للسكان، فإنهم هم تجار الحروب، أولئك الذين يستفيدون مادياً، يرون 25 زياً عسكرياً يبلى، ويرون 25 خوذة ستستهلك، ويرون 25 سترة، وكميات من الإطارات والأحذية والذخائر. إنهم يرون هذه الحرب كعلامة دولار، ولهذا السبب فهم أول من يروج لخطاب: لا يمكننا التفاوض مع عصابات المخدرات، بل نستطيع. الدولة لديها الصلاحية، الدولة المكسيكية قانوناً لديها السلطة للجلوس والتفاوض مع أي كان لتحقيق منفعة واستقرار للمجتمع. لذا، لا أرى سبباً يدعونا لمواصلة الاستماع لهذا الخطاب المستهلك والمبتذل، ولكنه أيضاً مهيكل بدقة لشيطنة إمكانية الحوار بين المجموعات الإجرامية وممثلي الحكومة. لأن دعني أخبرك، أعلم أن هناك نية حسنة لدى بعض المجموعات، ولا أتحدث عن القادة، لأنني لا أعلم ذلك، لكنني أتحدث أحياناً مع مصادر معلومات وقد ناقشوا هذا الاحتمال، ويقولون: سيكون أمراً رائعاً لو حدث حوار. هذا يقع بالطبع على عاتق الدولة، فالدولة هي المعنية بإمكانية الحوار، لكنني أعتقد أنه ممكن، والوحيدون الذين يعارضون هذا الحوار، يا زميلي، هم المستفيدون اقتصادياً من الحرب. هذا لا يعجبنا نحن الآخرين، نحن الذين ندفع الثمن، فقد فقدنا حريتنا، وآخرون فقدوا حياتهم، وآخرون فقدوا ذويهم. لا يعجبنا الجزء الذي يدفعه المجتمع بسبب هذا العنف. كم منا في خطر الموت بسبب ظروف العنف التي نعيشها حالياً. إذن، هذا لا يروق للكثير من المواطنين. أنا شخصياً أؤيد أنه إذا كانت هناك رغبة في الحوار، فأعتقد أن الحوار ممكن. في نهاية المطاف، أقول لك إن الدولة المكسيكية تملك الصلاحية لذلك. عزيزي وموضع تقديري خيسوس ليموس، حقاً يا زميلي، يسعدني دائماً الاستماع إليك والتعلم منك ومن تحليلاتك وتحقيقاتك، وإنه لشرف لي دائماً الحديث معك. لا يا رجل، بل العكس، عزيزي خيسوس إسكوبار، إنه لمن دواعي سروري دائماً أن أكون في هذه المساحة وأن أتحدث معك، لأن لديك قدرة مذهلة وتضع المرء في مواقف صعبة. لكنني أشكرك كثيراً يا زميلي، وأشكرك على إتاحة الفرصة لي للتفكير والتحدث معك. لا